واصلا عند حكيم اسنان. هذا المفتاح. تكرم استاذ. ما يجرحوا لي اياه مثل العادة. لا ولو يا استاذ. okay يلا بالرجعه بدفع. okay حبيبي ولا يهمك. فاروق تعال حبيبي تعال، حط لي هيدي تحت على ال X 5، وهدي حبيبي طلع لي الجولف حطها فوق. ايه يلا. وين مفاتيحي؟ ايه اهلا اهلا استاذ، اهلا استاذ. يلا وين صفيت لي اياها؟ يحيي هونيك لك وينها؟ بالحفظ والصون. تفضل. ميرسي. يا هلا يا هلا استاذ. عباس؟ عباس؟ ايه نعم نعم استاذ. نعم نعم. خير شو في؟ سيارتي عم بتهز؟ يا ساتر يا رب، شو هيدا؟ عم تهز؟ شو هي معقول يهز ارضية؟ شو هيدا؟ شو هز ارضية؟ هي لوحدها عم تهز. شو عم؟ شو هيدا؟ شو عفسون؟ شو حبيبي؟ سلوى؟ ايه عفسون؟ موريس؟ شو عم تعملوا بسيارتي وليه؟ عم نعمل دايما بنعملها استاذ. العمى شو هي اللي بتعملها؟ موريس معقول؟ بسيارتي؟ ما هي احلى شيء بس تكون انت بالسيارة مع النسوان والنسوان. يخرب بيتك. طول بالك. علي شوي شو سلوى. استاذ؟ شو عم بيصير بغيابي؟ انا بسلمك مفاتيح سيارتي تعمل لك عليها، شو عم بيصير هلا؟ وحياتك يا استاذ انا ما الي علاقة، الله لا يوفقك ولا موريس. عبسون؟ شو في؟ ما على اساس كان مطول دغري هيك جاي اجى فاجأنا؟ بعد ما خلصنا. بعد ما خلصتوا؟ انه ولا ساعتين وربع ما خي شو لك معي بسيارتي؟ كل شيء في سيارات ما لقيت الا سيارتي تعمل فيها شيء؟ للحقيقة استاذ سيارتك اريح سيارة بين كل السيارات. الله شو انزلوا انت وياها، يلا انزلوا. لشو اريح سيارة؟ لشو؟ للنسوان عبسون. عم بقلبك عمي وحياتك في سلطة فيها، انا ما خصني بكل هذا الموضوع. عبسون شو في؟ خذ هيدي ال 20 دولار تبعيتك. لشو هال 20 دولار؟ عم تاخذ حتى هيدي ارخص من الاوتيل. لك هدي، لك شو لي فيها هدي موريس؟ شو خصني فيها انا؟ ها؟ خصك فيها؟ ما خصني فيها، ما خصني فيها، عم يتبلاني. عم يتبلاك، متفق انت وياه عم تاخذ مصاري وعلى سيارتك عم يا استاذ والله ما متفق. بخرب لكم بيتكم، انا ما بتعرفني بعد. استاذ؟ ايه بتلفن للدرك. بتلفن للدرك؟ ايه بتلفن للدرك. لا استاذ فيها درك القصة يا موريس، هيك عملت فينا هلا. عندي لك شغله استاذ. تفضل شو في؟ قبل ما تدق للدرك. ايه شو بدك؟ بس انا ما بحب لانه اترك علي شيء. ايه هيدي 5000 لك. شايف شو ايه دمه؟ لشو ال 5000؟ لحتى تجيب فيها كلينكس. العمى بقلبك عمي. لانه خلصنا لك علبة الكلينكس. لك شو معمول؟ هدي هدي تقلك، هدي انا بدي للدرك. استاذ طول بالك، عم بخرب لكم بيتكم، خليكم هون تقلك. خليكم. شو بدنا نقول لهم للدرك هلا؟ بس شو بدنا نقول لهم؟ قول لهم موريس كان قاعد مع النسوان عبسون. يبليك بقتلك يا موريس. بالاذن عبسون. شو في؟ بدنا نخلص كمان؟ غبلك غايبة شي ساعة، روح.